موكب وتحت تعزيزات أمنية جد مشددة تم نقله إلى المؤسسة العقابية بالحراش. هذا هو الموكب الذي رافق المتهم الرئيسي في فضيحة القرن عبد المؤمن خليفة. تعزيزات أمنية جد مشددة عرفها مجلس قضاء البليدة. نعد لكم الصور لدى خروج المتهم عبد المؤمن خليفة والذي تسلمته السلطات الجزائرية اليوم، والذي وصل إلى الجزائر في حدود الساعة 6 مساء عبر مطار هواري بومدين الدولي، حيث جاء عبر رحلة قادمة من لندن رفقة 3 أفراد من الضبطية القضائية. إذن هذه هي الصورة. نعم، كما تتابعون في الخلف هناك عبد المؤمن خليفة تم مغطى بمعطف أسود يظهر فقط. أطلب من المخرج أن يعطي لنا الصورة التي تظهر عبد المؤمن خليفة رأس فقط عبد المؤمن. نعم، هذه هي الصورة. شكرا لك حمزة. هذه هي الصورة التي يظهر فيها عبد المؤمن خليفة مغطى بمعطف أسود يظهر فقط رأسه وجبهته، حيث كان في المقعد الخلفي لسيارة البياري فرقة البحث والتدخل الذين قاموا بإخراجه من مجلس قضاء البليدة. إذا مشاهدينا النهار تنقل لكم الصورة الأولى والحصرية للمتهم عبد المؤمن خليفة، والذي كان هاربا لمدة 11 سنة من العدالة الجزائرية، حيث كان في بريطانيا والآن تسلمته الجزائر ليتم محاكمته. هذه هي الصور الأولى لعبد المؤمن خليفة ينقلها